عفوا، نعم، تصور. كصور شخص. ما لك حق تصور خيي، من قال لك تصور؟ هذا ما كان. لا لا لا، sorry، لا لا، ما فيك، لا، sorry، وقف وقف وقف، بس وقف تصوير. لا لا، ما نوقفش. مبين عليك مغربي انت. انا شكلك. المغرب. واهلا اخويا، كي داير؟ واش لاباس عليك؟ اهلا وسهلا، معنا اسماعيل من المغرب. اسماعيل، شحال انت عايش هنا؟ خويا، 3 سنين دابا. واو، وشنو خويا، شنو سببك، شنو خلاك تكون هنايا؟ E-commerce. تبارك الله، اسماعيل قلب على الرزق فين ما كان. خويا اسماعيل، اخر سؤال. عطينا شي حاجة اللي مغالطة اللي اغلبية الناس كيظنوها صحيحه على لبنان وهي ما صحيحه، شي معلومة اللي الناس فاهمينها غلط. دابا مثلا الناس كيسحاب لهم كاينه ازمة اقتصاديه. هو كاين كل شيء الا الازمة الاقتصاديه، تخيل. بمعنى؟ علاش؟ حيت الازمة الاقتصادية كاينه عند الدوله، الدولة ما عندهاش الفلوس، ولكن الشعب عنده الفلوس، حيت لبنان كاينه تقريبا 25 مليون لبناني مقيم خارج لبنان. وفي لبنان كاينه غير شي 6 مليون ونص لبناني اللي مقيم هنا، مع 2 مليون ونص سوري، مع 2 مليون فلسطيني. في اللي على برا اكثر من اللي داخل. الله يعطيك الصحه، يعني تقريبا ال millions او billions of dollars كل عام كتدخل البلاد. Alors الا كل واحد عايش هنا عنده واحد خمسة ولا ستة في عائلته كيصيفطوا ليه فلوس، الا كل واحد كيصيفط ليه 400 500 دولار، alors هذا كيدخل واحد 2000 دولار في الشهر يعيش بها مرتاح. Donc ما كايناش ازمة عند الشعب، الناس كتشري، فلوس كاينه، والعمله هي الدولار by the way. Donc فهمتي، donc ما كاينش. بالفعل، هذه الناس صدمتني هنايا، الناس كيتعاملوا بالدولار.